سلام، كراكم غاية لاباس؟ ان شاء الله كاع تكونوا في نعمه. وليت معكم فيديو جديد وفكره مشروع جديدة نظرا لطلب متتبعاتي الغاليات. غادي نخدم لكم اليوم حرف N بالخرز. شوفوا هذا المشروع راه مربح، كي نقول مربح يعني مربح، وخصوصا للطلبة الجامعيين، يعني اللي راهم داخلين الجامعة وكاع. ننصحك باش تتعلمي هذا المشروع، راه يتمشى بقوة. هنا عندي ال pince ولا المقص ولا المهم حاجة تقطعي بها. عندي الخيط الصناره 0.5، الخيط الصناره يكون حسب فتحه اللؤلؤ ولا الكريستال ولا العقاش. انا خدمت هذا 0.6. الكيس فيه 200 ولا 500 غرام، يتباع 80,000. الحاجة الاولى غادي ندي واحد 50 سنتيم هكاك ولا 40 سنتيم من الخيط هذا. قلت لكم خدموا بالمقص ولا بال pince، يبقى لكم الاختيار. الحاجة الاولى غادي ندير غرزه رباعية، غادي ندير ندخل 4 حبات من العقاش في الخيط. هنايا راه عندي 4 حبات، غادي نسيي نديرها في المنتصف بهذا الشكل. نرفد حبه، راني درتها لكم هذه شحال من مرة في الحروف السابقة، يعني تكونوا تعرفوا. غادي نرد الخيط في الخرزه هذه، هذا الخيط اللي راه خارج منه نرده في الخرزه الاخيرة، سواء في هذه الجهة ولا الجهة الزوجة. شوفوا هنايا بحيث نتحصل على دائرة، راكم تشوفوا ها هي دائرة. غادي نجيب هذا الخيط وندخله في هذه الدائرة ونسحب، ندير العقدة هنايا ونسحب بهذا الشكل. تحصلنا على غرزه رباعية ولا عقده رباعية. غادي نعاود ندخل زوج حبات في هذا الخيط وحبه في هذا الخيط كما راه موضح، من راهم زوج ومن حبه. غادي نرفع هذه الحبة عندنا راهم داخلين زوج، ونعاود نرجع فيها الخيط بهذا الشكل بحيث نتحصل على دائرة. دروك نجيب الجهة تاع الخيط الثانية ندخلها في هذه الدائرة وندير العقدة تاعي. شوف حاجة سهلة. شوفوا تحصلنا على غرزه رباعية ثانية. دروك انا غادي نكمل بنفس الطريقة، ندير 6 غرز رباعية بنفس الطريقة، والغرزه السادسة نولي معكم. هنا خدمت 5 غرز رباعية. كيفاش نعرفوا الحساب تاع الغرز؟ نحسبوا من هذه الجهة 1 2 3 4 5. الغرزه السادسة شوفوا الخيط كيفاش راه يشوف، راه يشوف من هذه الجهة. حنايا خصنا الخيط يولي من هذه الجهة. اش غادي نديروا؟ غادي ندخلوا 3 حبات من العقاش في هذا الخيط، طيب في هذا الخيط اللي جاي منه في هذه الجهة. شوفوا هنايا غادي نطلع حبه واحدة ونعاود نرد فيها الخيط كما العادة باش نشكلوا العقدة تاعنا. ندخل هذا الخيط في هذيك الدائرة ونسحب. شوفوا الخيط من ولا يشوف في هذه الجهة. دروك اش غادي ندير البنات؟ غادي ندخل 2 حبات من الخرز في هذا الخيط. باغيين نديروا غرزه ثلاثية، ندخل 2 حبات فقط في الخيط اللي راه يشوف في الاعلى. صحيح، نسحب وحده ونرجع فيها الخيط، ونعاود نجيب هذا الخيط ندخله في هذيك باش نشكلوا العقدة. شوفوا كيفاش تحصلنا عليها، راكم تشوفوا. دروك اش غادي ندير؟ هذا الخيط اللي راه يشوف تحته غادي ندخله في هذه الحبة بهذا الشكل. الا قالها غير شوية تركيز صحيح ماشي حاجة. شوفوا عفوا، راكم تشوفوا كيفاش تحصلنا عليها. دروك اش غادي ندير؟ غادي ندخل 2 حبات من الخرز هنايا. شوفوا هنايا راه واحدة زوج، شوفوا الخيطان من راه ماهمش خارجين من الخرزه واحدة، واحدة منا وواحدة هنايا. صحيح، دروك كي قلنا 2 خرزات هنايا باش نشكلوا غرزه رباعية. صحيح، كون راهم خارجين من خرزة واحدة، خيطان في زوج خارجين من خرزة واحدة ودرنا 2 خرزات يعني غرزه ثلاثية. بصح هنايا راه عندنا 2 خرزات، كل خيط راه خارج منها ولا كل خرزة راه خارج منها خيط. صحيح، اي دروك ندخلوا 2 خرزات منها. هنايا غادي نرفع واحدة، هنا غادي ندخلها غير زوج، نرفع واحدة بهذا الشكل، نرجع فيها الخيط. شوفوا نعاود هذا الخيط ندخله فيه، هذه حاجة سهلة. شوفوا كيفاش تحصلنا عليها. دروك غادي ندير غرزه رباعية، غادي ندخل في هذا الخيط 2 حبات تاع خرز وفي هذه حبه. الغرزه الرباعية زعما كنا تنجموا ديروها كلها هكا، زعما كنا ندخلوا زوج منا ولا زوج منا كيما تبغوا، ماشي حاجة. ومنا غادي ندخل حبه. طيب دروك غادي نرفد خرزة واحدة ونرجع فيها الخيط بهذا الشكل في هذه الدائرة. ندير العقدة تاعي. شوف غادي تحسوها تتلاعب، ماهيش نيشان. صاي شوفوا كيفاش تتحصلوا عليها ورده في الوسط، راكم تشوفوا كي شغل ورده في الوسط. دروك غادي ندير غرزه رباعية ثاني واحدة اخرى. شوفوا البنات هنايا كملت 5 غرز، 1 2 3 4 5، راكم تشوفوا. دروك اش غادي ندير في هذا الخيط هذا اللي راه منا، غادي ندخل زوج حبات. دروك حنا رانا باغيين ندورو كشغل، ايا غادي نرفع حبه. هنا راهم زوج حبات، راكم تشوفوا هما زوج حبات. غادي نرفع حبه، ندير العقدة تاعي كما موالف بهذا الشكل. شوفوا الخيط مين ولا الخيط ولا في هذا الاتجاه، الخيط ولا في هذا الاتجاه. شوفوا البنات الخيط مين راه يشوف في هذا الاتجاه، في هذا الاتجاه. حنا خصنا يشوف في هذا الاتجاه. اش غادي نديرو؟ غادي ندخلو 3 حبات من الخرز في هذه الجهة التحتانيه. هنا دخلنا 3، نرفد وحده ولا نطلع وحده حبه، نعاود نرد فيها الخيط ونجيب الخيط الثاني ندير العقدة تاعي. من العقدة نحاول نديرها في المنتصف ولا في الوسط تاع الخرزه. صاي شيري تشوفوا كيفاش راهي الكسموه تاعنا، شوفوا وين راه يشوف في هذه الجهة. اش غادي ندير دروك؟ غادي هذه الحبة غادي ندخلها في هذه، ولا هذا الخيط غادي ندخلها في هذه الحبة هذه اللي هنا. شوفوا كيما درنا في الاولى هكاك نسحب. دروك اش غادي ندير؟ غادي ندخل زوج حبات هنايا باش تشكل عندنا غرزه رباعية. غادي نرفع حبه، ندخل الخيط فيها، نعاود الخيط الثاني نسحبه، هذا الخيط الثاني اللي كنت دخلته في هذه الخرزه، ونسحب هنا نزير مليح. شوفوا كيفاش تحصلوا عليها، راكم تشوفوا. دروك دخلت زوج حبات في هذا الخيط وحبه في هذا الخيط. ها شوف حبه في هذا الخيط. يعني دروك نشكلوا غرزه رباعية، نعاود نرجع فيها، نعاود نسحب الخيط وهكذا. شوف اوبا هنا نزير. شوفوا كيفاش تحصلوا عليها. هنا تاني ورده واحدة اخرى كما اللي تحصلنا عليها في هذه، شفتوا. ايا دروك نكمل الغرز المتبقية. راها عندنا منا 6، منا تاني كنديروا 6. ها 1 2 3 4 5 6. هنا في 6 درنا. ايا هنايا بس ما غاديش ندورو، صاي نكملوا العمود تاعنا. يعني ندخل زوج حبات منه وحبه منه ندير العقدة، زوج حبات منه وحبه منه ندير العقدة، زوج حبات منه حبه منه وندير العقدة. نتحصلوا عليها، نتحصلوا على الحرف ان. هنا بعد اللي كنت كملتها درت زوج تاع نماذج راكم عارفين باش يجي المجسم شباب، خاطرش هكاك شوفوا كي راهي داير يلعب غير وحده. دروك اش غادي نديرو؟ غادي نلصقوهم مع بعض باش يجي قلت لكم مجسم واحد. غادي نعاودو ندو الخيط كما كنت دائما عودتكم، ندخل حبه في المنتصف، حاجة سهلة. شوفوا هذه هي السهلة كاع كيفاش تلقيهم مع بعض. ندخل حبه في المنتصف بهذا الشكل هكاك. نجيبوا الان تاناناني، نجيبوا الان تاعي، نجيبوا هذه الان نديرها فوق اختها هكاك. وعند مين تبغوا تبدو ماشي حاجة كاع. شوفوا اش غادي ندير. مهم يليق الحبة اللي تبدو بها تاع الخرز تكون مقابلتها الحبة الاخرى، تكونوا متقابلين هاك. صحيح. دروك ما بين غادي كل ربع خرزات نديروا حبه، ما بين ربعه نديروا حبه. كي غادي نديروا دروك شوفوا غادي نحكم هذه الجهة. اول حاجة انا غادي نبدا منها، غادي ندخل هنايا في هذه الخرزه، والجهة الثانية ثاني ندخل في هذه الخرزه. déjà الحبة تاع الخرزه راها في الوسط، راكم تشوفوا فيها. ها شوفوا كيفاش نتحصلوا عليها، نقدمها لكم هنا راكم تشوفوا. دروك غادي ندير حبه تاع خرز ونكروازي. هنا الخيط نديرها في المنتصف نيشان. دروك ندير حبه تاع خرز ونكروازيها شغل تلمنا حرف ال N اللي على اليمين وحرف ال N اللي على اليسار. شوفوا ونسحب. شوفوا كيفاش نتحصلوا عليها. راكم تشوفوا دروك غادي هذا الخيط اللي راه في هذه الجهة ندخله في هذه الحبة في هذه الخرزه. شوفوا نخدمها معكم خير هكاك باش ما تغلطوش. ندخلها في هذه الخرزه، راكم تشوفوا بهذا الشكل. والجهة الثانية وهذا الخيط ثاني ندخله في هذه الخرزه اللي تكون قابلتها نيشان، ونديروا حبه خرزة ونكروازو، نديروا حبه كرازة من هذه، قلت لكم كرازة خرزة، ندير حبه خرزة من هذه ونكروازي بها. تلفتني ما بين الخرزه ولا croisé، لصقتهم مع بعض. ثاني غادي نعاود ندخل هذا الخيط في هذه حبه تاع الخرز بهذا الشكل، نسحب ندخل حبه تاع خرز ونجمعهم مع بعض بهذا الشكل. ونغدا معاها كاع بهذه الطريقة. شوفوا كيفاش تما عندنا غرزه رباعية هنا وغرزه رباعية هنا، ونكملها بنفس الطريقة. وكان هذا هو الشكل النهائي تاع حرف N. شوفوا كيفاش خرج، شوفوا خرج شاد روحه مش كيما الضربة الاولى. شغل كي نديروا له الجهة الزوجة تاعه ونبلعوها يخرج مجسم عفوا شاد روحه. بالنسبة لهادو ينديروا غير في les bagues ولا في les sacs، في ال sac ولا في ال pochette، ما ينديروش في المفتاح. à part لا بغيتو زعما كي نديروهم في المفتاح ولا تصغروا في رقم العقاش ولا رقم اللؤلؤ. هذا 0.6 نتوما تخدموا ب 0.4 ولا اللي صغير عليه شوية يخرج متحوف لل porte-clés المفتاح. بالنسبة لهذه الحلقة كنت شريتها 2000 بها بالسلسلة، وكاين تاع 1000 فرانك وتشري السلسلة وحدها. شوفوا ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم. قبل ما ننسى شوفوا غادي ندير لكم قائمة تشغيل هي في القناة تاعي، غادي تلقاو الضربة الاولى صفحة رئيسية، من بعدها الفيديوهات، من بعدها قوائم التشغيل اللي هي playlist لكان راكم دايرين كسموه programme français، وتلقوا المنتدى. انا غادي نديرها لكم في ال playlist غادي نجمع لكم كاع الحروف اللي راني دايرتهم، وان شاء الله نزيد نكمل لكم الفيديوهات الاخرين. هنا يكون وصلنا لنهاية الفيديو، وان شاء الله يكون شرحي مفهوم. ما بقى غير نقول لكم تبقوا على خير، تهلاو في رواحكم، في امان الله، مع السلامة.